ممكن نتعرف عليكي؟ ثناء محمد سالم عاشري. ثناء، انت ليش جايه هنا الحديقه اليوم؟ عشان العب. تلعبين على ايش؟ على المرجوحه، اي شيء يعني. انت ايش سويتي في فلوس العيديه؟ رحت العياد واشتريت حلاوه ورحت يعني كذا. ممكن نتعرف عليك؟ ماجد من ناصر الحبسي. ماجد، انت ايش قاعد تدور؟ ادور كتب من سلطنه عمان كي ارسلها خالد سلطنه عمان. لمين؟ لاصدقائي بمناسبة العيد. بمناسبة العيد حتى يتعرفوا على السلطنة أكثر، ها؟ وين هم هذول الأصدقاء؟ في أي بلد؟ في دبي، بعض المناطق الخارجية. هناء وسارة أحبائي الصغار، معنا الحين في مسابقة شرب العصير، اللي يشرب كأس العصير قبل يكون هو الفائز ولها جائزة أيضا. يلا نبدأ، 1 2 3. طبعا احبائي مثل ما شفتوا هنا هناء وساره تعادلوا وشربوا العصير بسرعه جدا، فلهم جائزه لهناء وجائزه لساره، والف مبروك. ممكن تعرف على الامور الحلوه؟ مهره بنت خالد حسني. مهره، في اي صف تدرسين؟ الصف السادس. نجحتي؟ ايوه. تروحين الاول اعدادي؟ ايوه. شاطره، وكل سنه وانتي طيبه مهره. انت ايش تدورين هنا؟ ادور اسماء. حال مين اسمك؟ حال صديقتي. من انت صديقتك؟ بوهيسه. تحبين اسمك انت؟ ايوه. وصديقتك نفس الشيء؟ ايوه. ايش هوايتك؟ السباحه والركض واللعب. ايش نوع اللعب؟ السباحه. و تحبين الاسماك كثير مثل ما قلتي لي، ايش نوع السمك اللي تحبينه؟ اي نوع. ايش لون السمك اللي تفضلينه؟ الأصفر والألوان الزاهية. الأصفر والألوان الزاهية مثل البرتقالي والأزرق. عاصم وعادل يبدأوا بأكل الكيك، من يأكل أولا يكون هو الفائز، على شرط هو ينظف الصحن اللي قدامه. نبدأ في أكل الكيك، يلا 1 2 3. سنحمل إليها باقات الورد وسنكون وساطة لإعادة الصفاء بينكما، فأنت ولا شك تحب جدتك، ها ما رأيك؟ موافق. جدتي الحبيبة، كل عام أنت بخير وأنا فرحانة تكوني معانا، الله يخليك لنا. تحياتي إلى جدي وجدتي، وكل سنة وأنتم طيبين بالعيد السعيد، وشكرا. إلى جدي وجدتي، كل عام وأنتم بخير، أبعث لكم باقة ورد بمناسبة العيد الأضحى. أبعث تحياتي إلى صديقاتي بمناسبة العيد السعيد، وكذلك أهنئ ماما وبابا وجدي وجدتي. جدتي العزيزة، كل عام وأنت بخير، أنا سعيدة لأنك معنا، وكل عام وأنت بخير.
بسم الله الرحمن الرحيم. هذه قصيدة مهداة إلى حضرة صاحب جلالة السلطان قابوس المعظم. هذا ما بي ببدع أمثالي والشعر حركني إنشاده، بالفرح هنيت قايدنا يعلكم على العيد عواده، والشعب الإنس يتهنى في حماكم طابت عياده، عهدك الميمون يا القايد عمت الخيرات بزيادة، عشت يا قابوس في راحة بالهناء عن جمع السادة، يا ذرانا انت راعينا لك وهبنا الروح سدادة، لك جنود بطوعك وامرك مجددين العهد بوكادة، عن وطننا نذود بالغالي على المعادي نار وقادة، نحمي حدود الوطن كله والشجاعة عندنا عادة، كيف لا وانت لنا قدوة على اثرنا مشي لك بتادة، انت نور الدرب يا ضيانة وانت لي بيديك لقيادة، يا زعيم نفتخر باسمه وبالفخر تشهد لك القادة، لك وسام المجد والحكمة يا عساك تنال مراده، تم قولي واختم ابياته ما يطوف البيت رواده، ذا وصلوا على طه محمد المبعوث لعباده، ومثل مبدا الجيل انهيته يعلكم على العيد عواده. الشاعر خالد محمد سعيد الشامسي.